عثمان. مرحبا. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا رب. كيف حالك؟ الحمد لله، حياك الله. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. تو ما نورت هالدار الطيبة. وهي ما شاء بيوتكم ان شاء الله، بيوتكم. بارك فيك يا ابو وجودنا عثمان. يا رب. عسى ما تكلفت فيها لا السيرة. الحمد لله، ولا عندنا خبر. اي والله. ما ركبنا. شفت قايل يوم ركبنا يوم راس ولدنا. وقت اقلاع كيف كانت؟ إي والله، وقت والنزلة. والنزله والهبوط. يا سلام. حرة نازل على بريسم. انت شو بالكرسي ما نغير احنا حبيبي. اي والله. ما نغير. اي والله. هو كراسي وصليب. اي والله. محمد عثمان تو يصيح دريت شو واغمي على شو؟ شو اللي بيصبح هناك؟ ابو ظبي. متى اقول لك؟ إيه. تمر باب والمرظف والخمير ما له حد، والمحلق. ما لها حد الرجال. محمد الحين ولا ذكر ولا شيء، ما تفكر في اي شيء امر. قال اصبحت اليوم الرجال في البيت ما لها حد. إي والله. قلت له في وين؟ قلت ما كان رطب الزين تحيده. اي والله. ليش فاطمة؟ اي والله بيت. يوم تاكل تقول كانك تاكل عسل. اي والله سبحان الله. بغي في لج شو اسمه الشنبيه هذا والثاني مالك. رشيد. ورشيد بغيرون فيه. اي والله. وعنايات. بالتحين ودرت الدنيا كلها وتتغمض على رجال، شو اللي يابهن على بالك؟ اشوف فاطميه يا ابو عدويه، ابو عدويه اصبح الصبح. تريح. الحمد لله. إن شاء الله. نشرب على بلادنا ان شاء الله. سالمين غانمين يا ان شاء رب. الله. المطار ما شاء الله الامور سهالات. من دخلنا هاي طيارتنا الحين جايين عليها اظني. كانها هي هاي طيارتنا منها؟ هاي طيارتنا نحن. هذا اللي بعدهم يتساقون. كلهم الطيارة جايين طيارتنا نحن. هذا قبل تنزل في الخرطوم تكبعك لين فوق، ترد تنزل لين تحت. من هذا الدرب نحن ظهرنا. المطار ما شاء الله اموره طيب، وهذاك تلقى في لنا نحن. هذا اللي بالعصا هتلقى في لنا عند باب الطيارة. وهو قدام ونحن وراه. هذا محمد عثمان هاكون. شناطه محطوطات روحن على جنب. روحهم عازلينهن. هي هل اظني مال هل بالطيران كان. ما اعرف منو ليش عازلين شناطه روحنا، ما ادري ليش. المهم ما بهذا موضوعنا، موضوعنا ان اللي بيجي لابد انه يسوي فيزا اونلاين. اللي بيجي يسوي فيزا اونلاين. واللي يقول لك انه تسوي فيزا في المطار هذا ياخذ وقت، له وقت دوام رسمي، يمكن توصل الفجر وطيارك ال Connect Airline يعني بعد ساعة ولا ساعتين، فبتضطر انك انت تتريا، يفتحون بتفوت عليك الطيارة. فنحن لو ما لنا بهالشيء اللي نحن جايين وياهم نسق لنا الرحلة اني طرش لنا هالريال العسكري هو اللي خطفنا، ولا كان بتفوتنا الطيارة الثانية اللي هي بتودينا مساي مارا. الامور طيبة وكلها سهالات وهادي المطار، لكن انك من هالمطار الفنان. وهذا محمد عثمان، هذا اسمك، هذا محمد عثمان الزعابي. This is my name. وها two time my name. ما شاء الله. إيه. يلا. You take the flowers, but you يلا محمد تفضل الورد. Say thank you عاد. ها محمد شي ها شي ها. Welcome to Kenya قال لك. ان شاء الله. The flight is late, so we have to hurry to catch the next flight. يلا يلا ان شاء الله ان شاء الله. This car will take us to the other airport. To the other airport, yes. Which airport we are now here? This is Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta The Airport. next one is called Wilson Airport. Wilson. How long this will take? With only 20 minutes, we have to hurry up حاضرين because حاضر. the other flight is leaving a bit later. ان شاء الله. Yes. Welcome so much from Abu Dhabi or Dubai. From all of them same place, the same place. Same place. Abu Dhabi and Dubai, two eyes in one head. Two eyes, one head. Yes. Hey. يلا ابو عثمان قدام انت. Very much. ولا تركب وياي؟ لا انت وياي وخلي منها اللي تفيزر قدام. حاضرين. يا سلام. والتملاوي عليه لين وصلت المطار هذاك؟ يا ريحته. هي يلا. ياسمين وفل. شوف انت. علما بان لا وحده فيهم ياسمين ولا الثاني فيها فل. يا ريال تخرب علينا عاد انت. حاضرين. وشو هذا الحين؟ قول هذا هجوري؟ لا. ما ادري بعد، المهم انه هو. بلا حبيبي، مو بهذا الصناعة، هذا طبيعي طبيعي. ادري بانه طبيعي، لكن ما بسمه لا ياسمين ولا فل. What's your good name? My name's George. George. Yes. You know George Pompidou? Yes, George. I'm George Mumba. George Mumba. Yes. I am خالد الخالدي. منهل العاسمي، محمد الزعابي. Muhammad Zaabi. This is the famous. Oh, who's the most famous? هذا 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 هذا. هذا. Oh, very good, very good. إيه. البلاد سهالات وما شاء الله، والدنيا على ما تشوفون، ما شاء الله بلاد دنيا براد على فكرة، غيوم، درجة الحرارة بين 16، عز النهار توصل 22، 21. جو زين عندهم، هشتاهم الحين. هذا الرجال نسيت، جورج. Our bag will be with you for Mombasa. For Mombasa, yeah, I pick you up and then for Mombasa, I give you when you go to Mombasa. إن شاء الله. Yes. I pick you up at Wilson Airport. I bring you again to take flight to Mombasa. إن شاء الله. Business class. ايوه. Yeah. Thank you very much. هذا طالت اعماركم، ونحن جايين نشيل شنطتين، نشيل شنطتين طالت اعماركم، وحده للبلاد اللي نحب نسير لها نحن مساي مارا. مساي مارا هذه طالت اعماركم طياير صغار، وكل حد شنطته في يديه، كل حد شنطه. الحين عندنا ثلاث شنط، كل واحد شنطته في يديه للمساي مارا، والشناط اللي شنطتين بعد من غير تخليهن لاجل يوم بتي تشلك طياره بعد تودينا مومباسا، بعد لازم شنط من الصغار ما يكون، لان الرحلات داخليه هذه. فان شاء الله بتكون رحله جميله وفنانه. وشوف دواويرهم كلها اللي تشوفوا كلها فيله، ها فيله ديكور، اعتزازهم بحيواناتهم وطبيعتهم، فاكيد ان هذا فخر لهم، فلذلك متفاخرين وحاطينه في كل مكان. وخلق الله لما خلق جايين جميع اللواد، وبالاخص الهنود هواة التصوير الفوتوغرافي، جايين اللي يشتغلون في الكويت، اللي يشتغلون ما ادري وين، كلهم ويانا ويا غيرنا في عده طيارات. اسالهم ليش جايين؟ قالوا نحن جايين tour حق نسوي سفاري. To Masai Mara, it is the most famous national park in the whole world. Because they have a chance to see all the big four animals. The cats, the lions, you are also able to see the elephants, the buffaloes, and the rhino. And if you're lucky, you can see the leopard. Difficult to see, but What is it? Leopard. Leopard. It's a Leopard. big cat. Big cat. Big cat, yeah. إن شاء الله we will see it. إن شاء الله. إن شاء الله we see it. And the hotel we booked you, Fairmont, very good hotel. And you're going to use a local guide, not from the city. A local guy from the local tribe over there. إن شاء الله. Is the Maasai tribe. The local guide will be able to show you the culture of the people and the national park, and they know everything. They are very good with the Masai Mara. الحمد. So you'll have a very good time. إن شاء الله. Yes. Hope so. Welcome so much to Kenya. Thank you Welcome so George. much. Thank you brother George. Now بنسير اول شيء الحين مساي مارا، بنبات 3 ليالي في مساي مارا. وخلاف برد مساي مارا، من نرد يا جدا نيروبي بعد 3 ايام بتاخذنا طياره بتودينا منباسا، بنيت 3 ايام، يوم سابع بنضوي نيروبي وهو بيتلقانا، بيحوط بنا نيروبي بكبرها، وخلاف ان شاء الله اذا الله جعلنا من الحيين بنركب طيارتنا اللي هنا فيها وبنرد جدا البلاد. اول الله البلاد على ما تشوفونها تغني يا ليل، خضار وبنيان، بلد حديث وفنان. ها كلها شوارع يسمونها اكسبرس، هاي غير هاي مال دبلوماسيين ومالات اللي يدفعون، يعني مثل الخط السريع، يعني له فلوس. هذا مثل ما عندنا شو اسمها من هال خط الشارع يطوف عليه ال highway سالك، هاي يدفعون عليه سالك يخطفون بسرعه، وهاك اللي ما يدفعون عليه سالك ما يخطفون، تمن تهتي. يعني شركات الطيران كل مكان له حد، كل مكان له حد، شرات الستيشنات. هاي الشناط انت بنشيلهن ويانا، ولا شناط هاي الباجيات بيتمن. One second. ها ها شوفوهن، هاي تمن، هاي للسير الجاي. Thank you brother. Welcome. Thank you madam. Welcome. يلا يا ابو عثمان، هي هي. We have next. وصلنا المطار، هذا صغيروني شي عباره شرات المحطه. خلصنا. هذه طيارة بيركب فيها، طيارة صغيرونه. كل العالم نحن اخرنا عليهم لان نحن تاخرت الرحلة اصلا من هناك. من توصل يعطونك ثلاث هاي المالات مال الشناط يديك صغيرونات، ويعطونك هاي ال boarding عبارة. Thank you everybody. When So you have my number? Yes. No, I don't have it. هاي طيارتنا نحن ترى. كل الطياير كل من النوع هذا. طيارة تشيل 20 نفر، 15 نفر. يا ابو عثمان، يا ابو عثمان. ايوه طيارة مبنكة، طيارة مبنكة يطلعون هذه. أول طيارة مبنكة راكب فيها كان قران الخليج من ابو ظبي، مطار ابو ظبي الى مطار البحرين، وتركبت بعد طيارة نفسها من مطار ابو ظبي الى مطار الظهران الاول اسمه، وبعدين قطر ما تركب طيارة مبنكه، سرت للبحرين وسرت للظهران. Okay, thank you. هذا اهلا. I don't need that. Thank you very much. محمد جيب لي هنتين ولا ثلاث وياك. ماشي اليوم الطيارة خذ لي طيارة. وحده، خذ لي هنتين زيادة. إيه، قفة قفة. هاي طيارتنا صغيرونه، ما ادري كم ما ادري، الله اعلم. كان الطيار هذا قدام فوق متنبه. شفتوا الشقة اللي هي يسمونها الدوبلكس؟ مكان شوي مرتفع، مكان نازل، هالنمور الطيارة. فنان ونظيف تلك، عكس اللي قالوا لنا. هذه رحله ان شاء الله تكون رحله موفقة. صغيرونه. هاي زين صغيرات مروحة. هاي مبنكه كم الكبار عاد. الله ما شاء الله. تحسب ما تتفاوت بعدين. على ليش متقبل؟ انا ضيع. ما اعرف. كان في السيارة. حتى في السيارة، يمكن في السيارة لازم تقبض في هاي القبضة. ماشي انا بدور ماشي متعود طال عمرك. ليش محمد؟ كلها تسوي. شوف انت الرحلة محمد متعبة. لا ما شاء الله. مرنا سلام سلام. كل ما شاء الله الناس قدامنا يا الشيوخ يا الورد يا شوف انت. اي نعم. محمد جت كل مشيخه اخر زمان. ايوه على كبر. اي والله. على كبر. وايد جت مشيخه متاخر. انت الحمد لله قبل الايام رديت مربينا او جينا او غير بعض. الحمد لله هذا شيء. مولاي سهل علينا، مولاي سهل علينا، مولاي. بسم الله توكلنا على الله. قلت ما غنيك مولاي سهل علينا الدعاء. بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله توكلنا على الله. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. بس خلاص خلاص. الحين نحن طالت اعماركم فوق نيروبي. هذه نيروبي بنيبكم لها ان شاء الله في اخر يوم في الرحلة بعد 7 ايام. ابراجها ودنياها ومعالمها الجميلة، مزارعها وتراثها الجميل العريق. هذه نيروبي، لاعبها ودنياها وانهارها ابراجها ومولاتها، بلاد حالها حال بلادين اللي من غير. هذا طالت عماركم محمد السليطي، محمد بن احمد السليطي. هو احمد مطرش لي فيديو، مطرش لي رسالة، يقول لي ابو محمد هاي نفس طياير اللي يودي الموظفين اليزر، مثل جزيرة داس وجزر وين الاعمال البتروليه وين طنيه جده، مطار داس ومطار دلمه. طني هالطياير نفس الشيء. يا يسمونه ام احمد. لا ام احمد غير. اي اصغر، تصغر. لا لا نفس هذه. كان اعرض. هاي راح يودينا الاول من مطار ابو ظبي لين مطار الظهران، لين مطار البحرين، طيران الخليج اسمه عم احمد. انت ما تركب فيها محمد؟ انا ركبت. وين؟ ركبت من ابو ظبي لين داس. ويسموه احنا يسموه. تداومت في هداس محمد؟ والله كم داومت في هداس؟ سنة. سنة؟ ايه سنة داومت. Training center. ايه. ترجع بتعلم لغة هناك. تدرس لغة؟ لغة. في داس. ايه. ورجعت اجازة في البيت ابو ظبي. ايه. ترى اللي بعد دوري الشغل في ابو ظبي في المستشفى. طولك شغل. وخليت ثيابي حتى ليه باكر ثيابي، شطبت ثيابي. في داس. لين اليوم؟ الى باكر. دخيلكم اللي يلقط شنطة محمد عثمان كم سنة والله عليك؟ ولا فوق 30 سنة. يعني انا عرفتك من 40 وانت في المستشفى الطفل الوقائي. تعصبنا وديت. شوف انت المهم اللي يلقط شنطة يلقطها. ما مسامحنا بعد. رام. يا تعرف كم بدأت الرحلة؟ لا. انا اتحرى 20 دقيقة ولا 25 ساعة. ساعة ترى. ساعة من المطار نيروبي لين مساي مارا. لين الفندق رحلة. هذا بعد يقول لك الطيارة هذه حين توقف حالها حال التاكسي اللي داخلي، يعني توقف في عدة مطارات، كل فندق له مطار، كل فندق له مطار، مطار ترابي، تنزل اللي بينزلون في الفندق الفلاني الفيرمنت، اللي عقبه ما ادري شو، اللي عقبه ما ادري شو، وانت ساير، شوف وانت تمشي يقولون في ال runway طاولة حاطين لك عصير واسمك واسم الفندق، تقرا اسمك نزلت بالطيارة، ما قريت اسمك المكان اللي عقبه، والدنيا مطرجه. طول الدرب ترى هالنمونه. ها بسم الله. ها دنيا جبال وسهول وغابات وانهار وبحيرات، على ما تشوف طول الدرب. هاي كلها مرتع ابوي، مرتع ابوي الوحوش، بلادهم وحوش وحوش وحوش، الكلاب وحشية والقطاو وحشيات والاسود والنمور والفيله والزرافات والدنيا. هاي حياتهم، عايشين ابويا قدام بالذياب والضباع. اي والله كان الله في العون. ها خيامهم ودنياهم وحيشانهم طاريد، حياتهم هالنمونه، حياتهم هالنمونه، ما يرمون يعيشون في غير هالبلاد، بلادهم كل حد حسب طبيعته. سبحانك يا رب. طب اخطفها الطياير من اللي صار شرات اللي نحن فيها، انتين ثلاث تحتنا، ما هو حالي اصورهن. هذا محمد السليطي طالت عماركم يقول انا داومت في داس 33 سنة ومن انتقلت دبي من 10 سنين، يعني هاي 43 سنة. محمد عثمان هذا رد محمد السليطي، يعني انت كم لك محمد؟ لا ما ظليت وايد. لا يعني كم من سنة هذا؟ هذا اشتغلوا. انت ادري لك انت محمد، يعني محمد السليطي ما لحق عليك في داس. إيه يعني انت قبل ما يطلع البترول كنت في داس لو شو؟ لا. شو عيال؟ 74. 74؟ اي 74. انا عمري 9 سنين. اي 74. انا قال لكم شوف طيارة تحت انا بصورها، ها شوفوها. الطيارة يعني قريب نوصل نحن ترى. نزلها الطيار، الكابتن نزلها طيارة، ها قريب نوصل اظن، ما اجيبكم 5 دقائق لو 10. المطارات كلها طرق ترابية، كلها اللي تشوفوا منتجعات، منتجعات الغابات. اكو ها اكو مطار هذا تحتنا شوفوا، هذا مطار، شي مطاراتهم كلها طرق ترابية. تو نزلت، ها شفتوا؟ نزل ال tire، تو حبيت نزل ال tire. مفترسة حسب ما تيكم وترقود. انا كسرت قبل جنوب افريقيا، كيب تاون. كيب تاون انا واحد من الربع، اعتقد من الجزائر، زين، وطارق الفندي، طارق الفندي الشامسي، طارق الفندي الشامسي، سنين بقول لكم 13 سنة. عندي الصور، عندي الدنيا. بحاول انزل شيء من المطار. وصلنا الحمد لله. وين؟ اي والله شرات بالراس الخيمة. سبحانك يا رب. على الرملة ينزل. Passengers to Musiara Governor, Keekorok and Olseki. Please remain seated. We shall be on ground for a minute. Passengers disembarking here at Mara North Airstrip, please remember to carry all your hand luggage in order to على السلامة يا الله يسلمك، الله يسلمك يا رب. ما شيء ثاني ولا شيء كذا. Abdullah Mubarak Al Sami, kindly proceed to the exit. هذا عبد الله سامي اسمه؟ عبد الله مبارك. عبد الله مبارك؟ ما حد، ها؟ ايه نحن؟ هذا ابوي ربعنا ظني يتلقفون اسم، يقولون اسمهم، ما بس نحن ترى اسمنا، واللي يتلقفوننا هم اللي يخبرون باسمهم. اظني عبد الله مبارك، ما شوف الحبار عبد الله مبارك، يمكن هذا زي ها. يلا قوموا ترى نحن، قم نحن ترى ايه ترى قلنا لكم طيار شرات الباص. عبد الله مبارك. نحن هي ما بدل زعافيه. يلا خطف عاد انت. Thank you madam. وصلنا. ها محمد، اي شنابكم؟ محمد شنبته. ابو عثمان. هذا نحن وصلنا. Hello. Nice to meet you. Good. هذا دليلنا نحن بيكون طول جلستنا. يلا ابو عثمان، يلا ابوي. يلا الشنطة الشنطة. شدوها الشنطة. يا سلام يا سلام، مناظر جميل هالمناظر. بارك الله. ها هاي سيارتنا، هاي سيارة جيب. جيب جيب بسطة بسطة. ها ها بالطرف هذا جاي جاي. ايه ها معدل سنان ما شاء الله طيايب. كم منهل؟ انا هني عند محمد. نطلب من الله التوفيق، ادعوا لنا الله ييسر امورنا. ناس جاي ناس سايرة. ايه ام علي وسنان. So, ها my name is Julius. Nice to meet you, Julia. Julia? Okay. Julius. Yunus? Julius. Julius. Yes. Nice to meet you, Julius. Yes. So I'm guide for you For how 3 long? days. ما شاء الله, good news. Yeah. زين. So in case of anything, you tell me. I have a question for you, and I promise you a lot. Okay? إن شاء الله. So from now, you are proceed to go at the camp, and then afternoon, I think you are going to game drive. So now I think you proceed to go to the camp. And To then the hotel. we go to the hotel. And then we go to lunch. ان شاء We الله. relax a little bit. ان شاء الله، يلا. Afternoon, we go to a game يلا، drive. توكلنا على Okay. Thank you. Enjoy from there. ان شاء الله. So, in case of anything, ask me question, okay? حاضرين. I'm ready to ask you, okay? Thank you. Welcome. فهمت ابو عثمان شو قال؟ ولا عرفت شيء. كذاب. لا، بس اخر شيء قال وديكم الفندق والساعه 8 بردكم المغرب. يا الكذب. ها؟ لا، ما قال شيء. ها، شو قال؟ ايش دراني؟ شيء قبضت، شيء لا. شو قبضت؟ شيء قبضت؟ هي قال انا ابوه. سيايير الله يحفظهم. هاي العبرية اللي كانوا ويانا نحن بنطير بهم الطيارة، فيصيرون مكان غير عن مكاننا نحن. يروح بعد من غير وجهة ثانية. الحين عبد خط معالينا بيظهر يجينا يميع الغبار. سبحانك يا رب، سبحان الله. ايه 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 ايه، ما شاء الله ما شاء الله. لا هي غبرة. قلعت. يلا بخير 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 يا غبار. احتشرنا احتشرنا احتشرنا. Not run, we go to slowly slowly. هي 30 كيلو من المطار لين فندقنا نحن اللي سايرين له. يقول احنا بنحاول نراويكم ونحن سايرين في الدرب انكم تشوفون شيء من الحيوانات. You understand? Yes, understand, yes, understand. محمد عثمان يرمسك الريال. Yes. يقول understand English؟ Yes. ايه بس Before for حيوانات. After hotel. ايه هذا قاله. درب كله كتش عاده. درب كله كتش تحيدون. ها شوف حياتهم. هلو حليلهم ببجيرهم ودنياهم. يا شربات كبير. ايه شربه هذا الطوي. لا ما بطوي ترى، نيشان علامه حدود هذه. شوف محمد ينبه فغير كله بتقطع. شو من نحشاتهم الذيابه والاسود. اي والله ينبه كله بتقطع اذنيه الطرف هذاك منهوشه وهذا عيديه فقير. ها متقطعات متقطعات يدوبهم يعفدون عليهم الاسود والنمور. حتى الصابع ما في باقي. ها؟ الصابع ماشي في باقي. كلهن النمر. والله محمد والله فيهم الوحوش. الحين هاي بيدافع عنا نحن يانا الوحش. ما بعد ما لي. شوف الشرطة يطمنون على السائر والجاي. شفت محمد الصغير ما هذا الفهد ما ادري النمر ما كل ظفوره واسبوعه وناهش اذنيه هاي اليمنى. هناك طويان رقوق وطويان دنيا. ما ادري شو قال هذا محمد. شو قال؟ عرفت شو يقول؟ في ذمتك. إيه؟ عرفت له؟ إيه؟ شو قال له؟ يقول اتحمل من الجماعه. ايه لان هناك يقول قدامهم نمور وحوش وغزلان وزرافات. ايه تحمل عليهم. إيه؟ خص فينا حد لو بس محمد. وشيء بعد قال بالانجليزي elephant. Elephant؟ Elephant. هي هذا شو اسمه؟ الفيل. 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 ايه تحمل ترى من الفيل. إيه؟ بالذات حتى يتحمل على محمد عثمان. إيه؟ طول الدرب ابوي كله كنس. شو سبحان الله هالحمار الوحشي. طلقات. اول ما شفنا الحيوان عندك هناك ما اكثرهن. الحمير الوحشيه. اي والله. سبحان الله على الدرب والفات. ها شوف يا ساتر يرعن. يرعن متضللات. Zebra يسمونه. عثمان محمد. ايه شوف. سمان. And there هاي حماره محمد، ها ما بحمار، حماره مضروبه عشار، عشار توها هاي بكر. بسم الله، يبيس عنده، يبيس عنده. شوف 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 انت. دوك الزراف، كل زرافاته. قول والله هي والله ندوكم. Then giraffe. How many؟ يا ربي ما اكثرهن. محمد تدري في جزيرة صير بنياس شيء زرافات جايبينهن حياة الشيخ زايد من سنين، أول ما سووا عمروا الصير، هي رحمة الله عليه، جايبينها أظن من كينيا. يتعطلت بهم السيارة ظني، ياسين يصلحون السيارة. Hello، you need help؟ Okay، ما شاء الله عليكم. نحن ابو عثمان سألت تخبرهم تبون help؟ تبون مساعدة؟ ها؟ ايه متعطل السيارة. وابوي بند ابوي بيصير يساعدهم كأنه. ها؟ هو ميكانيك وهو ما شاء الله بيفيتر. Name؟ Topi. توبي. Blue jean yellow socks. Blue jean yellow socks. Yes. هذا ها الله العظيم قسم بالله العظيم اني اتحرى صنم من قبل حاطين ترى صدقي بعد. And what's up? ها شوف انت الخنازير وحشيه. ايه البريه، خنزير بري. شوف انت قطعه من هالوي بقرونه ودنياه ذكر وانثى تابعا. هذا بعد واحد هناك يا Still a topi. توم. محمد الحين يوم سنة جنوب افريقيا ذبحوا لنا واحد كبر السياره يا محمد، هو من هالغلان الكبار. في الاسبوع يذبحون اثنين لو ثلاث يطعمون الضيوف اللي يونهم. والله لا يمنع لين هذا منه كلنا. الله اكبر. عاد الحين السيح هذا لا يرد، بندخل الحين طول الدرب تدخل في اماكن شوي فيها غابات، اماكن يرده، غابات يرده. ها شو بالله منوها؟ ايه سبحانك يا رب. هاي ثيران وحشيه. What's the name for this? ها brother؟ توبي. توبي. Yeah. ترى كلهن توبي اسمهن. اللي قبل شويه اسمهن توبي. اكثرهن كبار وصغار. عيشات عيشات. اي والله ربيع عندنا محمد. اي ربيع. هذا انها شوف انها التوبي ترى متخالط التوبي. Wildebeest اسمها. يلا يلا ماشيينك. هب هذاك طلعنا بعين وغاده. قطيع يا ربي، يا هنقطعان يا هنقطعان يا رب. هي ولا الاسود والنمور شي ياكلن غير هاي محمد. الله اكبر، لو ما الله مسخر لهن هاي يتكاثرن ما حد بيعيش ابوي في هالدنيا، بياكلونا نحن بينهشنا. سبحان الله. اي والله دوكم. اي والله يا من يجيب هوشك محمد يفتشن في البقعه. اي والله بعد هي والله ياكلونهن الاسود بعد. عيشوا. خل عندي ضعاف هناك. خلهن تمن اضعاف. ولا حق الاسود ذاك. هاي ابتدينا ندخل غابه عاد الحين. ين السكن. كلهم يسمون شعوب المساي. عاد اللي جايين هني الحكومة الكينية مهتمة فيهم، مسوت لهم هالمحمية، حامت لهم من حيوانات ومسلحتنهم وعايشين عاد هني. هم عيشتهم هذه. هاي شوي في عندهم تطور، هذا الطرف هذا عندهم تطور، واللي من غير اللي ما عندهم تطور هاي لك بنسير لهم بكره ان شاء الله. انا ما ادري بشو اللي خلاه يدخل داخل عند العرب هاي، شو رطن عليهم الله اعلم. نحن ظاهرين. هذا طالت اعماركم الحين نحن ربيعنا هذا المعرف مالنا نحن، سكروا الطريق عليهم هناك الرئيسي، وين عقب ما خطفنا عن الزرافات جاي الوادي وياب هذا الدليل. What's your name brother? Name? Kennedy? James Kennedy? Kennedy, your name Kennedy? My very good name. يا رواه الدرب. قال ها تقبض الكتش هذا، لكن شرط مثل ما وين شليتني تردني، هذا الله اعلم به. ذاك فريجهم هو هذا هناك عالي الحمير الوحشيه هناك وين ساكنين هذا الرجال. شوفوا هذا اللين، هذا الاسد، الاسد عند فريسه ما ادري شو هذا. هذا الاسد وحرمته وعياله كلهن ابوي شيء، اكو شيء هناك دمامين. ضارب الكاميرا صح انا ولا غلط؟ هاكو ثرني، شوفوا اكو شيء ياكلن هناك. هاي خلاص شبعانات، لو شبعانات ما يبون قربهن. والله الله اكبر، الله يقطع عنك تقطين. لكن لو يدقون ركبك ترجيبه ما بينك، يشوف الحديد تروعن على ضروس السن. محمد افتح هذاك شنطتي صغيرون بس قط فيها قوطي بسكوت سرعتهن. ما بالله واحد مجموعه ايه متجامعات، الام والابو والعيال توهم ولدات. شوفن صغار اللي يشوفهم وابوكم هذا واحد يانا عياله. How old are they James? شو اسمه؟ How old? How many months baby? 2 months. 2 months? خيبه 2 months that big? Yeah, because of food. ايه ايه طعاين شبعانات. اي والله. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد صار جيها كان ما يدور ورا سيارتنا. انزل انزل. 13 قاعد بتطبب. شو هناك؟ هي فرس النهر هذاك، هاك فرس النهر محمد، هذاك فرس النهر دوما متغبب. طالت عماركم البفلو، هذا الجاموس، جاموس ها؟ هي هاك ال hippo، فرس النهر ال hippo يسمونه. زين، وهذا طالت عماركم الجاموس، جاموس البري. شوفوا ما اكثرها ما اكبرها، شوفوا قرونهن سبحانك يا رب، تحراهن الجث. لا اله الا الله، الجث. احنا الحلال ولا حرام؟ ما في شيء حرام ابوي، هذا ابوي كلهن عيلات، عيلات. وهذا العيل، هذا ثورهن. شوف هذا ثورهن ابو القرون. هي لا هذا ثور، ثور هذا محمد، هذا ثور، هذا الثور. هاي لا عيلات وبكرها. شوف قطيع، شوف مقبرة محمد، شوف انت هناك، ما شاء الله تبارك الرحمن. احنا الحين في نص القطيع. شوف عيلهن وحليله اوليدهن، سبحانك يا رب. هذا نحن في نص القطيع. ها؟ هي هي شوف شوف هاي عيله اللي تشوفونها بكر، هذه هاي توها مضروبه، هاي تشوفونها مره. خذوا الكلام 100%، ام خمسه هذه. شيء ولد وشيء توهن طايحات وشيء، سبحانك يا رب. هناك شو عيال هناك تحت. اكثر بقر حد انواع الحليب دسم هن هايل اللي في البر، اللي هن الياموس. محمد السليطي بعد عنده في عزبته منهن، من هالنوع. ما ادري عن وين يا ابن. كد ياب لي طالت عماركم عيل منهن العام وعام الاول، سنتين يجيب لي عيول منهن. والله يا جماعة الخير يا ألد الحمى في الكون الحمتن. واحد عمره 7 شهور، صورته بتلقطونه في الانترنت، موجود في قناتي على الانستغرام على اليوتيوب. كبر سيارة حتى 7 شهور ما كمل، لكن السمن اللي في الدنيا كله فيه لحوم، عق لحوم 4 دبلات عن العيول العادية. ومنني قال لي مخلل لك 2 بعد، واحد قبل رمضان هاللي خطف واللي عقب. شوف ما شاء الله، شوف اشكالهن. جيد بك من هناك. شوف حليل ما حد هين. يلا ابوي سير بنا الفندق، لا صلاة ولا دين لين الحين. قطيع غزلان ضباء يسمون جران غزال، هذيل جران غزال. ها. قطعان حصلات كرامة وحشيمة من رب العلاج، رب العالمين منعم عليهن. ها من هاليبيس وهالعشب ما شاء الله. هذا فندقنا تونا واصلين. هذا يكون حراس مال الفندق يشتغلون، ما تعرف. لكن هذا مدخل فندقنا. يا ربي الصبار. أول ما تي عطون كلينكس متويهك يشلونه عنك. وهاي القاي طالت أعماركم توديك وين المكان اللي تسوي تشيكن. عبارة عن كلها حطبان بحطبان، كل هالبنيان، ال reception والمطاعم والدنيا. ها اللي أخرت أشوفك، هم بيبون هم بيكون. شوف انت عثمان، يلا انقفض. ها ليش؟ اجلس محمد، اجلس على الكرسي هذا شوي. هلو محمد، تعال خذ لك هذا من هذا. ها عصير خيار ونعناع وما ادري شو وياه، خيار ونعناع. هذا الاستقبال مالهم. 99% كل اجانب، 99%. Thank you. ال reception هذا كله من حطب، لكن المنظر برا خيال، المنظر خيال. هذا النهر توهن يسبحن يميع فراس البحر، فرس البحر تسبح قطعان توهن اخطفن. هذا طالت عمرك برا المطعم. محمد ما بنيس هني، بنيس من هناك على النهر. هي لا هناك بنيلس. تو يميع فرس البحر اخطفن، تحراهن بليوت وغفيات وتكاوداب. صار هناك صار. محمد طاولة مناسبة؟ اي مناسبة. اشكر فنك. زين. ما شاء الله طيب، وهذا الخضرة وهذا النهر. هذا قسم ال suite هذا هنا. اللي indoor ولا outdoor؟ وهذا عاد الحين الطرف هذا طالت عمركم ال seafood. هذا الكاليماري وما ادري شو هالاشياء هذه. هذا بعد نفس الشيء. مكان كلمة روعة قليلة عليه. المكان هذا المنتجع اللي هو الفيرمونت كلمة روعة. قليلة عليه، لكن غمير فاتتني فرس النهر، خطفن هنتين والله، أعطاني ذكر وانثى، وخلاص خطف بعد قطيع ما هو حالي. التليفون كان عند قوم منهل، وانا جيت هني اتفرج اكتشف المكان. شوف شجرة الصبار هذه، اول مرة في حياتي اشوف شجرة صبار هالمثل. Someday come to Dubai. يا ربي العرب كل مبين على طاري دبي، ما اقول عن شيء. دبي خبلت بالعرب، اللي في الشارع الطويل القصير الاسمر الابيض الخاكي، كلن ابوي بدبي، كلن بيموت ما يسمعون طاري دبي. ينو ينو ينو، حلم حلم حلم، هذا حلم عندهم. هذا مشكل فيه ربيان ونغاره وخضره وعيش وصويا صوص وما ادري شو، المهم من كل شيء. حار ضوء هذا فلفل، طلبنا حقنا وحق محمد عثمان فلفل، وحق منهل بلية فلفل. Name for this dish? Chicken satay. Chicken satay. And beef barbecue. Beef barbecue, chicken satay. وبطاطا وشويونة عيش، وهذا السلطاتنا تو خلصناها. اي زين، thank you. ها محمد. شو؟ انا خلاص شبعت؟ بس بس قالهم يشيلون عيب، بس ما تبى انت؟ الخفيف واحد. تبك ما تبى؟ ايش تسوي؟ خلي مكان عاد الله يهديك. قلت لنا عيوش وبرياني، وقلت لنا مرة ثانية ها. يعني انت محنة، يعني الحين تبى ولا ما تبى؟ وبعدين تصور كرشي. ما صورت الكرشي يا محمد، بطنك انصفق حتى، لا صدق في ظهرك. بعدين الهريسه نفسي بعد ما انصفق من الهريسه. متعشين في البيت. الحين طالت اعماركم بياخذونا جدا الغرف. Which room number? Our room? 25. Room 25. Double. It is a tent, not a room. Huh. But 25 is double, two beds, I mean. And 36 is one bed. Okay. And all of them watching. But 25, 36 is upgraded room. Huh. It is deluxe. We call it deluxe. Our room 25. Huh? You are 25. Uh-huh. Yeah, it has got two beds, a bit bigger, and 36 is one bed, but also very good. Which is more good? The only difference is the shower outside. زين، ما حد بيسوي shower outside الا اللي ما. يلا عادة. اقول لك. ها. اتصال من كينيا. هي. ها هاي الاقسام، هاي غرفة 14. نحن سايرين ها في نص هالغابة. ها كل خيمة حجرة. كل خيمة حجرة عبارة. اتوقع نبت غدي هي تجربة جميلة. هي كتجربة جميلة، يعني ما جربنا نحن، لكن اتمنى من الله ان غدي فنانة. ابو عثمان. هلا. شو توقعاتك؟ توقعاتي شوف الخيامة، شوف ما شاء الله. ذكرتني بالرحلة الأولية، الحد يوم في رحلة أيام الأعياد. هي. كلها خيام. غربلات منهل. الو، what's your name? David. David. His room is better than us or which room? Not better. Huh. But different. Just a bit different because this has got two beds. Huh. And the other ones? One bed. David. Yes. Which big? Our room or his room? Your room is big. Alhamdulillah. Thank you. Good. Good news. Good news. Good news. هي والله يعني صورة بعد هي bigger than our room. خيمتي أنا. هي خيمة زين، خيمة الحمد لله عن أبوه. يعني أصلا ما شيء بنيان عندهم، كل خيام. كل خيام ها؟ كل خيام يا أبو عثمان. Hello. How are you? My name is David. Your name? Manhal. هي. أبوي ألو. ألو. I am Arbab. I am the boss. Arbab? Yes, I am boss. The boss? Yes. He's not boss. I am and this man. Huh? I am boss. This is boss. Oh, this is boss. Muhammad Uthman, big boss. But Muhammad Uthman, big boss. Who is the big boss? He's this one. No, هذا hey. Oh. Yes. Hey. What about this guy? He's كراني. محمد. محمد عثمان boss. هي. ولا عند الخيط ولا المخيط. He's the boss, but he don't have anything to say. So you are number two, boss? I am number two. What about this guy? هذا كراني. He's our manager. Manager, secretary. Our manager? He. Then you are the chairman. He. We are the chairman. He is the secretary. Hello, تعال ياي. So we have 35 here. Let's go, and then I pick your luggage. We go together, okay? يلا ان شاء الله. 25 is on the left side, okay? خيب اكو واحد كم مقبره هناك ضيخ ضيخ كم مقبره. This is our room. Yes, this is your room. See, a bit bigger than that one. هي شكر فنك. السلام عليكم. عليكم السلام. والله you speak Arabic؟ انا اقول السلام عليكم على حق الرأي. I know that. ها؟ I only know that. بس يقول ما اعرف الا هالكلمتين. That is our home. My land. Let me show you some things to make easy use of the room. يلا. We have this switch for this light. اها. And Karibu tag, meaning welcome. It is also privacy. But because your room attendant will be coming, remember to put this way, okay? اها. And they sit this way, and then they will also do this to confuse the monkeys, okay? And maybe you do this, okay? What for? Because of monkeys. Monkey? Confuse the monkeys not to and sit. زين. Yeah, monkeys are very tricky, and it is a zipper 10, as I said. You have to sit completely when you leave because monkeys will get in. والله. Welcome. اظني كنا قال. Still, I will show you something بسم الله inside. الرحمن الرحيم. هابو حجرتنا. محمد. Mohammed Boss. Yes. محمد big boss. No AC here? I don't know if Mohammed can reach this for that light. Mentally to make your coffee, ها. and then you can adjust this way to make it, okay? هي. And then the switch here for the light. Yes. And then you can make your coffee. ما شاء الله. And then you have the fridge in case of your drinks. Where is the AC? AC? The charging? Yes. I will show you. AC. Now hot, very hot here now. Okay, fun. Yeah. I will try to go get one if I can get. Huh. Okay. So here we have the phone. You dial 0 to the reception. Okay. And then we have this for this. محمد اظني. This is laundry services. Charging system. You can charge it here. This is the USB port. And then the switches here. Come this side with me. Come this side with me. Okay. The switches, and then this is a master switch. Master switch. Main switch. All the Do whole. not put this off, okay? Okay. In the shower we have two taps. This tap at the left side, which is written H, is hot, but you have to run for a while to have it hot. ان شاء الله. No problem. Okay, and then here is umbrellas in case of rain. هي. A 40 Safety box. Yes. After reception. We know how to do it. And we have- هذا And المغسل. then we have a hair dryer in case you will need. هي. Then the water to drink. Then the restroom. Show me the restroom first. And then we have the charging systems here. This is the washroom. شيء ترى شطاف محمد ابشر به. Open the light. No light here. Only that one is enough. Even Enough? during the night it will work. No problem. شيء شطاف ابشر به. Okay. Any question? We need very important van. Let me go. He have a if I blood can pressure. get one. He can't sleep without So van. I will try to get one. Okay. يلا. Okay. So You will get very good tips if you bring. we always offer free services. I know, no, but this is for you. Try to do your best. Yes, please. I will pray. Where? Pray that side. عندي البوصلة. This side, yes. This side. Yes. Other side. Yes. Yeah. Huh? This side. This side. That side. This side. This corner. From Eh, here. Go on. Yeah. To this corner. Yes. Yeah. هذا محمد عثمان نزل عليه الطوع الحين، لازم يسكر علينا الباب محمد ترى شيء سبلان. واه بيسمع يقول من ورا يقول. انا هاي شبريتي اول وحده. يا مرحبا ابو عثمان. شاري انا طالت عماركم ولازم هني يترتب. توني ظهرت سامان محمد عثمان، هذا الحين صفيت سامانه. سامانه ملابسه وعلمه وخبره وعطورات. هذا حق يومين. هذا حق يومين. بكره ورا بكره. اي. إيه. بكره واللي ورا اللي عقبه بعد 3 ايام بنبات، الليله بكره ورا بكره اللي عقبه هي 3 ليالي. ها، وهاي الحين برتب مثل ما رتب سامان محمد هني. ها، بدور بحط تعال. سامان. وين المال المعجون مالي؟ هاكو، ها، كل شيء هني، كل شيء عندك. الحين زاميين هذا مثل ما صفيت سامان محمد، هذا هو. وهذا شيء هنا، كل لبسه بلبستها، كل لبسه بلبستها. هذه لبسه، وهذه اللي تحتها بعد لبسه، تحت لبسه، وهذه لبسه، وهاي لبسه. لبسات الرسميات ثلاث حق هني حق ال3 ايام، وهنتين من باب الاحتياط، استوى شيء ولا شياته يكون عندنا شيء. تو بشيركم أذن محمد، أذن في نص بويه هالغابة، أذن وأقام الصلاة وصلى روحه. بصلي وياي، قلت له ابويا بعد بتسبح. هاي يرانا ما يلعبها، منو حد يرمس وراء. أحد من هل هناك اخر شيء وين بليس مضيع عياله. هذا النهار نحن قدامنا، نحن يرانا من هل اليابان، اليابان لو الصين ما أعرف. رجال ويا حرمته يجددون الماضي. هذا بيت مرة عدال بيتنا. يقولون وين يضون سبلان، لازم تسكر الباب على عمرك وانت ظاهر على شيرك عسب ما يدخلون السبلان. انا ما اشوف السبلان الحين، وين السبلان انا؟ شوف انت، والله مشروع جميل هذا. عندنا ابوي او اسمع، ما رقدها كانت تبغى الصدق، اللي يقول عنها طيحة الحماري طحناها. يلا تعال ياي. ياي، وين انت؟ شو ها؟ طيب بصورك، نصور اللبس. ها، هاي لبستي انا، برتقالي واصفر بطيخي واسود. ها، اكري عيناتها. لازم تخلي شو اسمه؟ بسم الله. هذا لبسة محمد عثمان. السلام، هذا تقبل. تعال يا الحين طف هذا شوية شيفتر. ايوه، الحين شي هاي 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 لبستي انا ولبسة شقيقي، لبستنا. اهلا وسهلا فيها الخيمه الحلوه النظيفه. هاي لبستنا دوريل وهاردي. على السريع، على السريع. على الله. يلا. بعد اخطف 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 محمد. خليك. تروح واخطف. اكو عندك هناك في الشنيط. اشتروا لي هاك، اشتروا لي وملعات الارض. ها، كل اللي لابسين شورتات. هي كله شورتات. هي لاكو اللي ورا لابسين جينزات بعد. اللي انا لابس جنز. وابوي. وابوي. يا مرحبا ابو عثمان. يا مرحبتين، اهلا. ايش رايك في هالتجربه الفريده؟ ها، لا والله شيء طيب. ها؟ شيء طيب. ما تجابناها، تجربه جميله. بين هالاشياء هذه. اي والله، وين راقد محمد عثمان؟ في الغابه. في الغابه. وين جاي؟ من الغابه. من الغابه. ويا اخوي وين ساير؟ ساير طويل همباه، امشي واقطع لومي والحامض ما نباه. يا اخوي وين ساير؟ ساير طويل همباه، امشي واقطع لومي والحامض ما نباه. هذا احد ردود الافعال. مو ناقص من الخيرين امثالكم، لكن خساره ام عبد الله مريم الياسي ما هي وياكم، كان مفروض تكون شيء فوق عن زي. ايه، ام عبد الله كلمتني من عقب ما وصلنا نحن وسوينا check in ودخلنا الفندق، قالت لي ليش ما قلتوا لي؟ قلت لها انت ابوي في البوسنه، انت في البوسنه ونحن ابوي جينا شو اسمه كينيا. نحن في نيروبي مساي مارا اخر الدنيا، انت في قاره ونحن في قاره، انت في اوروبا ونحن في افريقيا. ولو ادري بس خبرت، توقعت انك ما بتي. اي والله، ولا كم message يعني يقول لي ليت ام عبد الله وياكم، بخت عيني. لكن ام عبد الله عندها التزام، عندها ويا عيالها واهلها، وعندها group صار وياهم كلهم يتريونها جميع الحريم هناك بتجمعات، عندها حول اكثر عن 200 حرمه جايات البوسنه مخصوص عسب. ان شاء الله اذا الله جعلنا من الحيين بتغدي سيره غير هذه في بلاد من غير، بتغدي سيره بعد بنروح بعد في القطار هذا في الهند لف كامله. مطار المهراجة يسمونه، يلف لك فيكم الدنيا كلها. ان شاء الله بتكون لنا بعد سيرة حلوة في الهند، وبنسير بعد بنتلاقى وياها في لندن، وبنتلاقى بعد وياها في البوسنة، وبنتلاقى وياها بعد في البلاد. ان شاء الله بتكون عدة محمد منو اللي وياك هذا؟ هذا ريال. رجال؟ منو؟ ريال يسلم. ايه شو اسمه؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ Your name؟ عبد الله. عبد الله، عبد الله كيف حالك؟ الحمد لله. يا مرحبا بعبد الله. من اي بلد انت؟ مباسة. ما شاء الله. Why انت ليش هني؟ Why you are here؟ ابوي يشتغل دريول غير هو من مباسة. او مباسة. ونحن ابوي نحن دريولنا من مسارة. شو اسمه هذا؟ ها مرحبا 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 يا ربي، غرب حتى تليفون ما طاع يجلب. مرحبا الله، يا سلام يا سلام. قم محمد سلم، قم say hello. الو. ها hello وسهلا. Hello, how are you today? I'm fine. Yes, I'm good. Good, good. Better for you. Yeah. ما شاء الله. أهلا وسهلا. Yes. Now ready? I'm ready. Where now? منحش عافد عليه سبع ايه سبع عافد عليه ابدا. كان اظهر لك كرشه خاري، هذا اظهر كرشه السبع. ايه قبل عفاريت ما شاء الله عليه. Where? سفاري. Yeah. سفاري. يلا غايته. يلا go محمد. Now where are we will go? Safari. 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 To see what? Yeah, to see animal. Which animal? Which animal? Maybe lion, maybe buffaloes, maybe elephant, maybe cheetah. Is it? Yeah, all animals. No problem. No problem. زين. Okay. What's your name? Julius. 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 You know Mariam Liasi? Yeah. Mariam Liasi, friend of us. Yes. She said she will come inshallah next time. No problem. I She will to her. Yeah. And take her to the lion. No problem. She like lion. مريم You الياسي. like lion? إيه بتموت على ال lion. Yeah. بتموت على ال lion مريم الياسي. غرامها ال lion. Okay. دورها ال lion اللي يوعان. He's hungry. Take her there. No problem. بس زين. Thank you. اركب قدام انا ظنكم ولا تم ورا؟ ها؟ اركب قدام ولا؟ قدام ركب. ظنك. هي عشان نصور. اخيرا شو البراري. شوف انت. ما موجود هذه هي واجهتين. هي بدو قدام عدال. تفضل يا ابو محمد تفضل. وابويا. سمعت انت بتتعلم العلومه اليوم؟ يا ربي يا ربي. بسم الله. سكر الباب زين قفله. ماشي قفله والله يوم بيك شيء ما يوده الحديد. روح ابو عثمان روح. روح روح بين الغابات هذه. يا هي غابات يا اشجار يا اشجار. هي عاد هذا خطر الحين. راسك ما تحاتيني لا تحاتيني لا تحاتيني ابوي. ما تعودنا متعلق بالغابه. ما بتعلج الا طاح التليفون. ها كنها زبره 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 زبره. الله وكالها مكان. ايه يرعى ترى كل شيء يوكل عندهم في هالغابه. أبومبا. هذا أبومبا. بومبا. ها غروب. خنزيرها. ايه ما شيء ما يوكل عندهم في هالصحراء في هال jungle. مسايا مارا 1500 كيلو متر مربع مساحتها، عبارة عن غاباتها على ما تشوفون تحوطها دور ما دارها ليبال، وداخلها كل الحي من أكبر محمية في العالم، أكبر محمية في العالم فيها الحيوانات على ما تشوفون. تشوف العين مستانسة ومعينة من الله خير بنهارها بكل أنواع الحيوانات المفترسة والأليفة ما شيء. هني كلنا أبوي زاق على عمره حد ياكله. هي والله وكان فنان وجميل وأكبر محمية على وجه الكرة الأرضية هاي اللي نحن فيها مسايا مارا. ناس من تصبح لين تمسي يقولون سفاري سفاري سفاري. السفاري معناته حوط. داخل هالادغال وهالغابات، واللي بشوفه تراك بصورة. ان شفت ابوي شيء يفترس، شيء يمشي، شيء محترج، لكن وقت الاكل الفجر بكره نحب نسير ان شاء الله. وقت افتراس هاي الاسود والنمور والضباع تسرح الصبح الفجر، من عقب قبل الشمس ما تطلع. ايه ما تسمعون بيقول لك دي بنت عسعس ولا سبع النعس؟ ها دي بنت عسعس ولا سبع النعس، خانته الرقاد. اي ها الرقاد ابوي لم يطل الاعمار طولا ما تشقاي، ولم ما تشقى طول السهري. ما ادري عاد شو التكملة. ما اطال النوم عمرا. ايه ايش قايله؟ ما اطال. هذا رجال وحرمته واقفين يتريون يتحراهم شيء لاقطين يصورون، ترهم ابو ياسين يصورون يتريون يتضللون، ياسين يتضللون ويا حرمته ياسين فضل الله فضل الله. هي الشمس شيء حروره لكن ما بو هي، يعني تحس ان الجو ربيع يعني براد. Wallabies. ها what is the name for this؟ Wallabies. Wallabies. اللي صورناها من ساعة. ما نبى نكثر التصوير حق ما يستوي وايد تصوير ممل. نبى نصور الاشياء اللي ما صورناها. شوف كل واحد من هاي الحيوانات عليه على ظهورهن طيور، ما ادري شو السبب، شو سالفة هالطيور فوق ظهورهن. كل حيوان عليه 3 و4 طيور. شعب المساي ما ياكلون اللحوم من اللي في الغابة، ياكلون بس بقر وهوش، يعني خرفان وغنم فقط، ما ياكلون. تحريتهم ان ياكلون كل شيء، طلع لا ابوي ما يتنزلون. تحريتهم ياكلون من هاي ثيران اللي هني عندهم، قالوا نحن ما ناكلهن هاي، يمكن انتم تاكلونها ولا نحن ابوي ما ينكربون. قلت ان شاء الله ابوي ما يتحاكى بعد. كم راس مال غرب الله تعذبهم. شوف انت ما تحلجتها ما التتشات محمد طالع الظهور انت ايش قايل؟ ايه شوف يرعان. شوف السم اللي في الدنيا. شوف سبحان الله. فايد فين عاد هذا؟ ما شاف فايده. ليش ما شاف فايده؟ لا اله الا الله محمد. والله يا شيء ما فيهن فايده اكثر من ناس وايدين اعرفهم. فكرة اللي يولون. ها شوف هناك، ها لكن 3 مواتر، 3 مواتر، 1 2 3، كل ابوي جالس يسوي جولات استطلاعيه، يطالعون يدورون مكان اللي فيه مكان الزرافات. هذا ريال ويا حرمته، هذا المدرس كان يدرسهم الاول في الثانوية، وعزموه عقب ما نجح هذا في الثانوية مجموع زين، جاب 97%، زين جاب 97% وجد خطب هذه زين. شو قال وحالف ما ضمنه يعني اشارات النذر اني جبت معدل اكثر عن 95 لعزم ال teacher، وعزموا ال teacher يابوه، تلاقينا وياهم بالصدفة. شوف انت لا اله الا الله. اسميها هذه طالت اعماركم شرات السمرة وهي ما بسمره، قرقمنها زرافات وهي تصير فوق وهي تصير فوق وهي تصير فوق. ها كل الزرافات زراف هين ابوي وياكلنه، فهو يصير فوقي بالسلامة على عمره، يصير فوقي. ايش بيسوون؟ قلت له حيله. طيب نحن وين هو؟ وين؟ فوق ورقاب هندي يلحقنا شريته، رقاب الزراف يلحقنا يطالنا وينكم، ما ادري كم ارتفاع رقبة الزرافه. اي والله تحراها نحن لو طويلة، تحراها طويل عادي يعني، ثرها طويلة طويلة زيادة عن اللزوم، ما ادري يعني تلحق دورين 3 ادوار. اي والله تلحق لين فوق الشيره هذه. استغفر الله العظيم، ما شاء الله. يقول والله طول رقبة فلان رقبة زرافة، نباها الطول زيق عقله ما يزيق عقله. شوف هذا الثور، ثور الياموس يسمونه، old خلاص عاد هذا عود الحين في السن، هذا عود ودرنه. ودرنا خواته والبجير اللي نبغى وياه عايشات وياه ودرنا، والعيول والثيران الشباب، وعزل عمره عاد الحين لازم روحه في هالمكان يتريا اجله، يا انه مات موتة ربه، ولا ياه اسد ولا نمر ولا شيء وافتر سنه، لان روحه ينعزل عن القطيع، هذا كبر في السن ويعزل عمره. وندوكم ها شوف الزرافه شرات اللي توايج، هاي توايج الحين ترحب، مرحبا ابو محمد، مرحبا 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 مرحبا، اي اهلا بهالطلي، اهلا اهلا بهالطلي، اهلا اهلا بهالطلي، اهلا. هاي حياسه ترحب من بعيد لبعيد، نشوفك الغالي، ادريبك ادريبك مشتحنه بحالك حال من اشتحن. اي ابو محمد هذا ولا جرى على الله، يا ليت تسلمي. الاول ابو يوم الشباب بغوك، الحين ابوي هرمت خلاص عقوك، قضيت حايتي ولا لي في الهوى راده، شبعوا منك عند الله. شوف شوف الزرافه من هل صد وياي محمد، محمد صد، ها شوف ويني هذه، ها stop stop stop، غرب الله الله الله، مرحبا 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 بك، مرحبا الف مرحبا double، ساعدها بصنقل حبل، مرحبا مرحبتين ومطرقه وشلابين، مرحبا مرحبتين ومطرقه وشلابين، مرحبا بنور العين مازين الاناقه، واثق الخطوه يمشي ملكا، والله ولا بمفتكره لا في زيد ولا في عبيد ولا في فلان ولا علان. ما عليك باس، هي ها شموخ، هذا يوم يقولك شموخ، هذا الشموخ. يا سلام يا سلام، والسمن اللي ما له اول من تالي. طرقت، شوف ما زين لمشيته، ما زين لمشيته والتغيير. عشار محمد تراها، هي والله شوف عشار، ما زين الا المشيه. اي عشار، اي يا سلام. ومدني بعد محمد، مدني سبحانك يا رب. هاي الحين يمكن اظنيها بعد لها 3 4 شهور بتولد. شو هناك ما اكثرهن، اكثرهن شبعانات ابوي، شبعانات اكثرهن هناك. ها كلهن اباكير، كلهن ابكار. هاي منهل محمد عثمان كلهن ابكار هاي. اشوف ايه صغار صغار، ايه شوف، وكل من كبرت في السن تغير اللون. هذا هاي بنت حولين اظني لو 3، ما يندرى سنة كم، سنتين. شو دراك؟ اشوف سبحانك يا رب. لا هناك مكترهن بعد هناك يا صغار حليلهن. قيمة قيمة توهم مستويات، اظني بنات حول محمد هايل، هي بنات حول. شو حليلهن حليلهن، هالحمد الندوي يقول لك هاي تمخطرن، تنقل يا غزال يا ابو عيون السود، غيرك ما يحلالي يا ابو عيون السود، تنقل على نقل ونقله، بحبك انت يا تسلم لي ويا ابو عيون السود. الله يا ربي، منو هقى منو يهقني يوم من ايام الله بصك هالمكان انا بوصل هالبقع. لا اله الا الله، سبحانك يا رب، لا اله الا الله. ما زين المكان والله يا جماعه الخير، ينها حياه. المشكله السياره اختلطت جبودنا، بطني يزبد، كان حد بطنه يزبد. صغار محلات. ها؟ The young one. ها 3 years. How old this one? Yeah, the young one. How old? It's 3 days. 3 days? Yes. 3 أيام يقول لك هاي عمارهن توهن طايحات، حليلهن، زادهن جميلات، جميلات. 3 تعمرهن بالأيام توهن طايحات. ها لا شوفن هاي الكبار اللي تشوفونهن على حجمهن، ها طولهن، هاي ترى ابوي يرعن، محصلات ابوي طعام تحت ندوسنه. حليلهن. شوف هاي بعد زيبرة توهن طايحات بعد لحيشات. براد عندهن، عينات من الله خير. صورت وقطعت التصوير. شوفون هاي الحين الزرافات بهنتين هن هايين هاد كارة، هاي الحين يتضاربن بالارقام. ها شوفوا هاي يتضاربن، هذا كله كل هالضراب لاجل شو؟ هالانثى اللي بينهن، هذه الانثى تتطمش، واللي غلب بالمرايل هو اللي ياخذها. هاي الحين بتسوي طحنه بينهن، ذكارة كم من واحد يطاحنن، كل لاجلها هي هذيك. اي منسوعة الطوق، وحده غير شوب غير شوب غير شوب، يا قاتل يا مقتول، قالوا يا قاتل يا مقتول. واحد منهم لازم يستسلم. كل هالضرابة لاجل هايك. العالم تدور. ها تطلق كبدي. شوف برد، لا عز النهار من ساعة نص النهار 23 25 درجة الحرارة، أما الحين براد 16 17 15، يعني ما يبارك شيء غليظ تلبسه. اي والله صح، ما تبى شيء غليظ. محمد ما ادري شو ناحشنا هالريال فقير، منهوش منهوش، رصاصة ما برصاصه، هذا ناب هي ناب مقطع بكبره ينبت، مقطع تقطيع ما شيء صاحي. اسبوعه ماكولات وشف ماكول، ريوله ما ادري شو جايينهن، وجهه بكبره ماكو مقطع تقطيع. ها يظهر لك شيء وانت غافل هني في هالجيب، ايش خانك؟ شيء غابات. جيت انا في جنوب افريقيا في كيب تاون، جيت محمية كبيرة، هاك الفراش وهاك الفلل الغاويه من اخشاب مصنعه من القصب، شيء زين فنان. لكن مشكلة هاك المكان ما ادري كم كيلو في كم كيلو، وكل الحيوانات فيه، لكن يطعمونهن روحهم. هل المحميه هم اللي يطعمونهن؟ هل المحميه هم اللي يطعمون الحيوان اللي هناك؟ الصبح بس يخلون فرصة يفتشون غزال ويربع وراه الاسد، وصاروا كلوا ونحن نصور بس، لا اكثر ولا اقل. وجميل المكان، لكن بعد يعني لكن مبشرات، هذا طبيعي. هذه اكبر محمية في العالم، مساي مارا اكبر محمية في الكون، فلذلك هاي تختص وفيها ميزة انها حيوانات تروحها على ما تشوفون، مساحات شاسعه وكلها هي من المحميات. طالت اعماركم يطعمونهن هل بالمحميات هذه؟ لا، هاي محمية طبيعية، غذاها منها وفيها اكتفاء ذاتي، وفيها هجرة من منطقة إلى منطقة، بنهارها بتماسيحها بحيوانها بهوشها بقرها بأوادمها. اي والله هاي طبعه، ايها ذكر وانت يوم يقول صفاياك ترابي الضبعه. الضبعه طالت عماركم اللي يميزها انها ما تفتر على وراها، يوم بتفتر احتاست بكبرها. الحين لو شيء بيها ما تفر وجهها روحه، لا تحتاس بكبرها مرة تاخذ ابدا. السلام عليكم يا ضبعات، كيف حالكم؟ هاي الغاب العود هذه. خاطرها تيجي تسلم عليك هذه اللي ورا. إيه؟ لا بنزل، مش بنزل بس اسلم عليك. ممنوع محمد النزله بعد. اي والله. لا هذه احسن مناسبة، هذه الشتاء من النوادر تحصلها وتصورها، من النوادر تحصلها. قال حتى هو قال انت وايد محظوظين. هذه ها سبحانك يا رب، لا اله. هذا نحن مرة معاليها دوكم شبعانه شيتاء، هاي شيتاء. لا اله الا الله. يا سلام يا سلام يا الشبع والبطره ما اقدر. شوف العيون، شوف ايه، شوف المسلمات ما اقول شيء هذا. اي والله شبعانه. She's sleeping? Yeah. Man or woman? I think it's man. Man. Yeah. رجال ذكر. We sit at Tiamat. هو ترجم لنا يقول الحين يصيح، هذا الحين وقت الدموع، دموع الشيتا يسمونها. هذا بدموعه هذه تروحه النثيه، الانثى، انثى الشيتا تروحه وتي لين مكانه يصيح لها. شفت الريايل نحن الشباب كيف يسوون يوم يبون يغازلون؟ بس حق يجذب. هذا بعد نفس الشيء، ومن ينقض على الفريسه انقض عليها، بس قضيت حياتي ولا في اللي في الوراد الاول مواعيد عرس ابو عرس عقب ابوي في ماله مر ولا ضر. حين هذا هالنمونه، هذا يصيح صياح. شوفوا ترى بالله اللوادم لوتي حتى هيل فيهم لواته، يصيح يجذب الانثى بصياحه لين تي قربه وبد. لكن هاي عاد يعيشون يبون عيال وكل شيء، ولك هاي لكن له يودرها. Thank you cheetah، bye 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 cheetah cheetah cheetah، رحمة الله عليه. ولا واحد الاول يسمونه شيتا حيده، تعرف محمد؟ بس لا تطري عاد، لا تطري، لا تقول لا منو ولا من اي اماره، بيعرفونه. توفى، مات، هيه ليله، يلا يغفر له. ثلاثة ها؟ Buffaloes inside in the bush. Buffalo؟ Buffalo there. ايه ما اكثرهن البفلو. ايه هذا هي ندوك حليل الشيب، ها يارس روحه. هاتوا هاتوا عندنا عيال، بناخذ حق بقرك محمد، الحين تدور ثور. يا ربي شو هالجو. يقول ناس تحوط باليومين والثلاث والعشرة ما يشوفون الشيتا، يقول انتم حظكم ما شاء الله لفينا ولن الشيتا قدامنا. سبحان الله. ايوه سبحانك يا رب، لا اله الا الله يا الحظ. ها محمد شو بلاك؟ ماشي بلاي. حظ ابو عثمان، ابو عثمان المبروك. شوف الناس تي مخصوص لاجل تصور هالمنظر وقت الغروب، من اجمل المناظر، من اجمل المناظر في نيروبي كلها منظر الغروب. هذا منظر الغروب الحين، الناس تي لين هالمكان يتمنون يوصلونه فقط لاجل يصورون الحيوانات وقت الغروب. شوف المنظر مجمله، سبحانك يا رب، لا اله الا الله. الله، شوفوا سبحان الله وين وقفت مرة تحت سنة الشمس وقت الغروب، مرة أجمل منظر هذا. هي والله سبحانك يا رب، ما أعظم شانك، لا إله إلا الله. روح تدور بيعاتها ولا يثا الأسد، أبيها أسد شبعان. هذا قنقوني باللهجة Hartebeest. Hartebeest. Hartebeest and wildebeest and Hartebeest و wildebeest و giraffe و zebra، ها كلهم جماعات مكان واحد من النوادر. بعد يقول لك Hartebeest, wildebeest and zebras and grand gazelle. Grand gazelle، ها اربع انواع مكان واحد. Hartebeest, wildebeest and zebras. من النوادر يجتمعن في مكان واحد، واجتمعن اربع انواع من الحيوان. سبحانك يا رب. هيا غالي يا ابو الموقع نسيت الحب وحقوقه، يا غالي يا ابو الموقع نسيت الحب وحقوقه، نسيت العهد والايمان وقلبي زايد بشوقه. يا غالي يا ابو الموقع، يا غالي يا ابو الموقع، تريريرم تريرم تام تام تريرم تريرم. انا ما ادري جرى، وانا ما ادري جرى مني جرى مني، تولعني وتصد عني تصد عني. لا ما بها يا غالي، مرة اشياء كنت نسيت الاشياء هذه. كل الناس تحفظ، لا ما حفظ. على الدنيا كلها. وصلنا الى ختام جولتنا المسائيه، والحمد لله انبسطنا واستانسنا وياكم وعيدنا من الله خير. والحين طالت عماركم هذا المضوى، ضوينا طالت عماركم، وان شاء الله ان شاء الله اذا الله جعلنا من الحيين بنسولف وياكم داخل ولا نشوف شو الموضوع ونخبركم. هلو انا بس عاد خلاف، يلا وصلنا ابوي بيتنا الحين، بنتمسح بنتسبح قبل، بنتمسح وبنصلي وعقب بنسير ابوي للعشاء. ها شفت محمد شو سووا بهن شبارينا؟ حطوا لها الناموسيات. ايه عن لدغ ولا شياته، سبحان الله. قبل يقول لك يوم قبل الرايس. ايه ها شوف. مخدرات. ايه مخدرات. بس يبالنا كل وحده، كل واحد كل وحده يبال كل واحد عروس. هي عروس. ها متدقدقين موجه البتري. يوم شو دول كتاب. ما علينا باس ان شاء الله. قمت الصبح خلنا نتعشى. يلا بس هذا لا يا عشاي يا غداي. ها خلنا طول الماء. بسم الله. روح روح ابو عثمان، هذا منهل ابو طاع وين تحول؟ ها ايه قريب يا ابو قبل بعيد اول. حبي يا ابوه لازم روحه هناك بعيد، بينه وبينه فتش حوالي 500 متر ولا كيلو زاق اروحه. إيه قال ابوي، قال ولي افرق حجرتنا عن حجرتنا، حجرت فيها حمامين زيت ادمي نفر واحد، حمامين حق شو؟ يبناه روح master reception ويا طالع الجو ما زينه. اي والله محمد حمد تتكود. شوف نص هالغابه اناره طول الدرب. لا اله الا الله. هي هذا عزة شتحين محمد. ايه هذا شتاهم. سايرين طالت عمركم نتعشى ونتقهوى ونيس شويه، برد على بنرمسكم من داخل. والله مشكور يا محمد. هذا نحن ربيعنا ها. كوي مركوز. باكر الصبح الساعة 5:30 بينا 5:30، وإن شاء الله بنشتغل وياه، بنسير جدة أول بادي، بنسير منطاد. ها محمد تبع هني قرب الضوء؟ لا لا برا برا؟ زين ايش عليه؟ لا بنصور للعرب المطعم، مطعم في الليل، جلسة المساء، صورهم بوفيه. يا سلام يا سلام يا سلام. Which beef this one? This is ham and roasted beef. This is beef. This is ham. Yes. This is vegetable. And here? So you having some fish. Fish. Let me just check. Okay. خضار. بطاطا. Pasta station outside. إيه وهنا سلطات وشيء pasta station outside. المزور للعين. هذا مكان السلطات عاد الحين. والله حجي محمد ما بغينا indoor، بغينا outdoor، بنفس طاولتنا حزولنا اياها المساعيه هي نفسها. ايه ايه ايه. وهذا ابوي النهار. صورنا لكم اياه في النهار، راح نصور لكم اياه في الليل. روح ابو عثمان روح. الله يسلمكم. محمد عثمان خلص الحين يثبت فيز هناك يظهر دوياته وبيرقد، وانا نفس الشيء حطيت خضار هذا شبريتي علي الناموسيه، واليوم تلحفت لان الفراش دافي ضوء. يوم طالعت لانها ترى يحطون لك قبل ما ترقد هذه ها تحت الشبريه بين الفراش بين البرنوس وبين الدوشق، هذا مرابي الحين يحطونهن هايين على بطونهن يوم بيربن، ما اعرف وين على ظهورهن، خاطر ما في حد قال لهم مو بيحد. ها؟ تليفون يصرخ. اي والله. شوف انت حاطين ابوي مطاطير مال مرابي. ما حضرتيه هذا. ارقد انت ارقد ارقد. ما حضرتيه هذا. سلتيه. شو محمد؟ يا رب تصبح على خير محمد. كم نوع دواء تستعمل؟ مال السكر. هي 3 مرات منها اشكال. 3 نمونات. ايه ومال فيتامين د. ايه ومال الضغط. وكلهن تعقن في بطنك مرة واحدة. ايه وهذا شو اسمه؟ مال في الليل. شو اسمه؟ ايش تهراني؟ لازم تمشي لازم تمشي. ايه هيخليك تمشي؟ كوليسترول. كوليسترول. ايه ايه وبعد؟ اوه تعال مال بروستات ماشي. ابي اللي حطيتن كلنا جبناه وخير. ارقد ارقد انت، ارقد ارقد. يلا تصبحون على خير.